السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من هنا من أمام جبل أحد، هذا الجبل العظيم في نفوسنا، العظيم في قدره، العظيم بمحبة النبي صلى الله عليه وسلم له ومحبته لنا. هذا أحد جبل نحبه ويحبنا. هذا الجبل العظيم اهتز في يوم من الأيام تحت قدم النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام، فأمره النبي وقال له: أثبت أحد، فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان. هذا جانب من جبل أحد، هذا الجبل العظيم. نستذكر وإياكم أمام هذا الجبل ونتدبر معكم آية من كتاب الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يقول: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. لو تأملنا هذه الآية أيها الإخوة والأخوات، ما المراد بها؟ الإسراف هو الزيادة في الحد. الله يقول: يا أيها الذين أسرفتم على أنفسكم في الذنوب حتى زدتم من الذنوب. يعني هم عملوا ذنوب، وهذه الذنوب استوجبت النار، فعملوا ذنوبا أخرى يعني تستوجب النار وزيادة، أسرفوا. فالله يقول لهم: لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب، ليس الذنوب فقط. هل يغفر بعض الذنوب؟ يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. هذه رحمة الله بمن أسرفوا على أنفسهم بالذنوب، فكيف برحمته بمن أطاعوه وصلوا على نبيه وأطاعوا أمره واتبعوا سنته. لا إله إلا الله. هذا الجبل العظيم يبادلنا المشاعر، فيحبنا ونحبه. كم نحن بحاجة لأن نتأمل هذه الآيات العظيمة، هذه الجبال العظيمة التي خلقها الله سبحانه وتعالى لتكون دالة على وحدانيته وعلى وجوده وعلى قدرته، فهو الله الخالق الرازق المالك. ومن أسماء الله سبحانه وتعالى الديان، أي الذي يجازي ويحاسب الناس يوم القيامة، فيقتص من الظالم للمظلوم. فهنيئا لمن مات وليس عليه مظلمة لعباد الله سبحانه وتعالى. الله يغفر الذنوب جميعا، لكن الناس يوم القيامة يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته، يفر حتى من أبنائه. تقول الأم لولدها: حسنة يا ولدي، حسنة أدخل بها الجنة، فيقول لها: إليك عني، إليك عني، إني أشكو مما تشكين. فهي دعوة لي ولكم أن نفتح صفحة جديدة مع الله، فهو يبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، ويبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. خلق 100 رحمة، أنزل بها رحمة واحدة إلى الأرض ترحم بها الأم على ولدها والدابة على صغيرها، وأبقى سبحانه 99 رحمة يوم القيامة يرحم بها عباده. فاللهم رحمة واسعة من عندك تهدي بها قلوبنا وتنهر بها دروبنا. وإن كنت أوصيكم بدعاء فبالدعاء الذي أوصانا به النبي صلى الله عليه وسلم: أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وذهاب أحزاننا.
من دعا بهذا الدعاء فرج الله همه. لا إله إلا الله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا رسول الله. لا تنسون والدينا وتنسوا أنفسكم من دعوة صالحة، فقد استجاب الله سبحانه وتعالى لدعوة إبليس لما قال أنظرني إلى يوم يبعثون، فكيف لا يستجيب لك ولا يمنعك ما تعلم من نفسك من الذنوب والمعاصي من أن ترفع يدك إلى السماء وتقول يا الله اغفر لي وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.